السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنديكم معايا في جولة في واحد المحل اللي غزال صراحة الله. غنقربكم من les accessoires ديال الحمامات ان شاء الله يعجبكم، وكذلك من الاثمنه ديالهم، وشي حاجة اللي هي صراحة زوينة بزاف. غتشوفوا معايا بحال هنايا عندنا les accessoires ديال الحمام، غنحاول نقربكم من الجديد وكذلك من الاثمنه ان شاء الله، وكنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هنايا عندنا كتشوفوا معايا هنايا عندنا صراحة انواع ديال les robinets ديال سواء الحمامات وكذلك المطابخ، شي حاجة زوينة شي حاجة top. بالنسبة للاثمنه، الاثمنه يعني غنقربكم ان شاء الله وغتشوفوا معايا. شوفوا هنايا عندنا كذلك les accessoires ديال الحمامات، المرايات كذلك. شوفوا معايا صراحة هنايا شحال غزالين هادو ديال ديك séparation ديال الحمامات، شي حاجة صراحة اللي جديدة moderne. وكذلك كنتمنى هذا المحل ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة لهادو كل واحد الثمن ديالو تقريبا 890 1690، كذلك يعني اثمنه مختلفة، كل واحد على حسب المستطاع ديالو. شوفوا معايا هذا الروبيني شحال غزال صراحة، ولكن 1800 درهم، هذا ب 800 درهم. بالنسبة للثمن ديال هادو كذلك نحاول نقربكم ان شاء الله 600 درهم. بالنسبة لهادي كيمشي مع هاد لافابو ديالو، الثمن ديالو هو 820 درهم. هذا 1450 درهم. بالنسبة لهاد ال tapis صراحة شحال زوين كيطير، وحتى اللون ديالو غزال بزاف. بالنسبة للثمن ديالو 1680 درهم. هذا وكذلك 1650 درهم. بالنسبة لهادو كذلك عندنا هنايا صراحة هادو شحال زوينين، الشكل ديالهم غزال. بالنسبة للثمن ديالهم صراحة اثمنه مناسبة، 800 درهم، ما بين 800 890. شوفوا معايا هاد لافابو هذا وهاد المراية. هنايا عندنا انواع ديال كذلك لافابو في شكل ديال ovale، وكذلك هادوك les chasses ديال الحمامات، الاشكال اللي كيتفيكساو في الارض واللي كذلك كيتعلقوا. شوفوا معايا هاد الشكل ديال lavabo moderne صراحة، شوفوا الشكل ديالهم شحال زوينين شحال فنين، كل حاجة والثمن ديالها. كنتمنى انني نكون قربتكم شي شوية من الجديد. حاولت انني نقربكم مزيان من يعني من الجديد اللي كاين في هذا المجال هذا. هذا المحل كيتواجد بالضبط في الدشيره أموكاي، مدينة أكادير. كنتمنى الى الاعجاب ديالكم، والى عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب like والاشتراك في القناة والضغط على تفعيل الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. شكرا للناس اللي كيدعموني وديما متبعيني. ومرحبا بالناس الجداد كذلك. شوفوا معايا هذه ديال الاطفال الصغار 1700 ديال الوليدات الصغيورين. هذه كذلك اللون الاسود. شوفوا هنايا حاولت انا نقربكم حتى les marques، راه كاينه روكا، كاينه تيكا، كاينه كذلك نوفا، كاينه بيترا. المهم حاولت انني نقربكم حيت حتى الاثمنه كيختلفوا على حسب الشركات كنظن. والالوان هنا كاينين الوان مختلفة، الذهبي، النحاسي. شوفوا معايا هادو تا هما شحال زوينين، شحال فنين صراحة الله. المهم بالنسبة لهذا المحل غتلقاو فيه كاع الحاجات اللي كيعجبوكم، فيه الجديد بزاف وفيه الالوان، فيه اختار الانسان يعني الكحل، الابيض، النحاسي، ال gris، كاينين الوان اللي هما فنين صراحة الله. هادو بالنسبة les chasses ديال التواليت، كاينين اللي كيتعلقوا كذلك اللي كيتفيكسوا في الارض. الثمنه كيختلفوا كذلك من وحده لوحده. شوفوا معايا هنايا بالنسبة لهذا الشكل ديال الروبينيات صراحة زوينين، الثمنه ما بين 1600 درهم على حسب كل واحد والشكل ديالو، الحجم كذلك. هنا اللوينات، شوفوا معايا اللوينات كدايرين. شوفوا هذا الشكل ديال المراية، المرايات هنايا عندنا الشكل ديالهم زوين صراحة. كاينين اللي كيمشيو مع يعني les accessoires ديالها كاملة. وهنا اخر حاجة كنقربكم منها هو هذا الشكل الرخامي ديال الزليج، شي حاجة top، شي حاجة زوينة. شوفوا معايا كيفاش كيجي في الحيط، هنايا كاينين الالوان ديالو في الحيط صراحة شي حاجة واو، شي حاجة زوينة. حيت بالنسبة لهذا المحل راه عندهم محل خاص بالزليج، وكاين المحل حداه تقريبا قريب ليه شي شوية ديال les accessoires ديال الحمامات وديال يعني هاد لافابويات وسميتو. يعني عندهم جوج محلات اللي هما كبار بزاف. كنتمنى يا ربي ينالوا الاعجاب ديالكم. وبالنسبة لهاد المحل صراحة اللي غزال عجبني بزاف. ومع السلامة اصدقائي، ونتمنى يا ربي ما تنساونيش بشي commentaire زوين، شي commentaire محفز. كنقرا الكومونتيرات ديالكم كاملين، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم.